البنات، الكيك الهامل كي جات رائعة جدا، ما شاء الله تبارك الرحمن. نديرو معكم واحد الفترة ديال ال dégustation. عرفتي هي كتبان، شوفوا الكيك اللي صاوبت معلك مع هاد الكريمه، عرفتي معايا يلاه كي فتره، ولكن غندوق. بسم الله. ولكن عرفتي شحال حلوه. فيها القرمشه. شوف البنات، الكيك وسميتو واعرة. هو ما عندي ما نسى السي احمد، الكيكه الهامل زقات ناضيه تبارك الله، صلى عندي عليك. اجي نصاوب معكم واحد الكيك الهامل ولا الكيك الراقد. هنا الكيكه راه حطيت لكم الفيديو الاولاني بالمقادير ديالو. هنا من بعد ما طابت راه رشيت عليها الشوكولات والحليب، سقيتها مزيان. هنا شديت الكريمة ديال 5 دراهم الروعة. هنا 3 ديال المعالق ديال السكر glacé، اللي بغى يدير الحليب مركز يديرو. هنا زدت عليه كاس الحليب دانون، بيرلي والجبن ديال غاستروميكس. صافي، وغادي كلشي غادي نميكسيو مزيان تنطلعوا الكريمة. من بعد ما شربت لينا الكيك ديالنا زدنا الكريمة، جات عاقده تبارك الله. من بعد انني راه زدت درتها في ال congélateur، شديت عاوتاني الكريمة درت فيها chocolat riche وذوبتها على حمام مريم. من بعد انني ذوبته، حطيته فوق الكريمة. انتم واخا الكريمة سخونة. من بعد شديت confit الشوكولا، درت عليه شوية الشوكولا مذابه بالكريمه. غادي نحاول نزيد على chocolat poudre، نمرمدها مزيان كما كتشوفوا، ونحاول نابليكيها على الكيكه ديالنا، على الكريمة الفوقانيه. ايوا ها انتم كتشوفوا هذا هي الكيكه الهامل. ايوا هذه راه دايرة ضجه ودايره ترند. ايوا تسناو، لوغو ان شاء الله حتى مول الفطور. دابا حنا راه صايمين ان شاء الله، اللهم تقبل صيامنا. ايوا ما تساونيش بال like والمتابعة، والله العظيم فيها تماره.